أهلا بكم أعزائي التلاميذ. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نشوف واحد الدرس اللي هو مهم جدا. نيفو ترون كومان، خيار فرنسي. هذا الدرس سميتو لوردر دون اغ، يعني الترتيب في المجموعة اغ. ولكن أولا شنو هي بعدا هاد لونسومبل اغ؟ شنو هي لونسومبل اغ؟ لونسومبل اغ هو واحد لونسومبل اللي فيه جميع الأعداد اللي ممكن نتخيلوها، في الأعداد الموجبة، الأعداد السالبة، الكسرية، الجذرية، اللاجذرية، جميع الأعداد اللي ممكن نتخيلوها. داكوغ، غادي نزيدو نوضحو أكتر. في الأول شفنا واحد لونسومبل سميتو ان. هاد لونسومبل هو لونسومبل دي نومبر اونتي ناتوريل، مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. موراها شفنا لونسومبل زد، موراها شفنا لونسومبل زد، يعني لونسومبل دي نومبر غولاتيف. من بعد يعني مجموعة الأعداد النسبية. من بعد شفنا لونسومبل دي، يعني لونسومبل دي نومبر ديسيمال. من بعد شفنا لونسومبل كيو، لونسومبل دي نومبر راسيونيل، مجموعة الأعداد الجذرية. من بعد شفنا لونسومبل اغ، يعني لونسومبل دي نومبر ريال، مجموعة الأعداد الحقيقية. لاحظوا معايا أن الدويرة ديال لونسومبل ان صغيرة من الدويرة ديال لونسومبل زد، صغيرة من الدويرة ديال لونسومبل دي، وحنا غادي معنيتها أن المجموعة ديال الأعداد الصحيحة الطبيعية صغر من المجموعة ديال الأعداد النسبية، والمجموعة الأعداد النسبية صغر من المجموعة الأعداد العشرية، الأعداد العشرية صغر من مجموعة الأعداد الجذرية، والأعداد الجذرية صغر من المجموعة ديال الأعداد الحقيقية. تري بيان. دونك باش نزيدو نوضحو أكتر نقدرو نقولو أن لونسومبل ان ضمن انكلي في لونسومبل زد، و زد انكلي في لونسومبل دي، و دي انكلي في لونسومبل كيو، و كيو انكلي في لونسومبل اغ. صافي مزيان. لي باراغراف ديال هاد الكور، اولا غادي نشوفو لا كومباريزون ديال دي نومبر ريال. شوفوا لا كومباريزون دي نومبر ريال، مقارنة ديال الأعداد الحقيقية. دوزيامون غادي نشوفو لونكادرومون التأطير ديال الأعداد الحقيقية. تخوازيامون غنشوفو لي زانترفال. فاش غادي نهضر على لي زانترفال، هاد لي زانترفال فيهم لي زانترفال اللي هما فيني، وفيهم لي زانترفال اللي هما انفيني. تري بيان. كاتريامون غادي نشوفو لانترسيكسيون ديال لي زانترفال وغادي نشوفو كذلك لا رينيون ديال لي زانترفال. يعني غادي نشوفو لانترسيكسيون، تقاطع ديال لي زانترفال، و لا رينيون يعني اتحاد ديال لي زانترفال. تري بيان. من بعد غادي نشوفو شنو هي لا فالور ابسولي. لا فالور ابسولي بطبيعة الحال دان نومبر ريال، داكوغ. سيزيامون غادي نشوفو لي زابروكسيماسيون يعني تقريبات، وغنشوفو كذلك لي زابروكسيماسيون ديسيمال، تقريبات العشرية ديسيمال.
Très bien. Faites l'approximation, les approximations décimales. موراهم فاش نفسرهم غادي نفسرو كذلك اشنو كتعني la partie entière d'un nombre réel d'un réel يعني الجزء الصحيح ديال واحد العدد حقيقي. فوالا لو بلان. دونك هذا هو لو بلان اللي غادي نشوفو في هاد الكور هذا. تري بيان. غادي نبداو بالباراغراف الاولى اللي هي لا كومباريزون. سي بون. دونك premièrement la comparaison. La comparaison. Comparaison du nombre réel. D'abord, supposons بغيت comparer le nombre A et le nombre B. شنو هي la méthode? Normalement, on a plusieurs méthodes pour comparer les deux nombres. Parmi ces méthodes, il y a une méthode qui تندير فيها la différence ديال les nombres. Donc شنو باش نقارن مثلا هاد les deux nombres تندير هذا ناقص هذا ناقص هذا. Donc une fois تندير هاد la différence هادي, donc on a trois possibilités. Soit le résultat qui est positif, soit le résultat qui est négatif, soit le résultat qui est nul. Dans le cas où le résultat positif, كنقولوا أن A supérieur à B. D'accord. Dans le cas où le résultat est négatif, كنقولوا A inférieur à B. Dans le cas où le résultat égale à nul est nul, كنقولوا A égale à B. Très bien. غادي نشوفوا l'exemple. نعطي واحد l'exemple. Supposons A est égal 7 sur 2. B est égal 5. Par exemple, نديرو 9 sur 3. 9 sur 5. Supposons 9 sur 5. 9 sur 5. Supposons. بغيت نقارن هاد لي دو نومبر. دونك غادي ندير A moins B. Donc A هي 7 sur 2 moins 9 sur 5. غادي نوحد المقامات تجيني 5 في 7 هي 35 moins 2 fois 9 ça fait 18 divisé sur 10. Donc 35 moins 18 divisé par 10 غادي تعطيني quelque chose de positif. D'accord. النتيجة غادي تكون بوزيتيف بويسكو 35 كبر من 18. داكوغ يعني النتيجة غتكون بوزيتيف. دونك غادي نقول ان A moins B بوزيتيف. دونك راني في لوكا الاول بوزيتيف سيتادير ان A supérieur à B. دونك الوغ شنو هي A هي 7 على 2. دونك 7 على 2 supérieur à 9 sur 5. D'accord. Très bien. Bien. لوكا الأول. لوكا الثاني. بغيت مثلا بغيت نقول لكم لا ميثود الثانية. لا ميثود الثانية باش نكومباري لي دو نومبر. أولا تنكومباري لو كاري ديالو. مثلا اشنو كندير؟ بغيت نكومباري A et B. صافي. غادي نجي نحسب A au carré نشوف شحال غادي تساوي, ومن بعد نحسب B au carré نشوف شحال غادي تساوي, وغادي ندير لا ديفيرونس بيناتهم. ندير A au carré moins B au carré. هادي عاوتاني عندها 3 possibilités. soit le résultat غيكون positif, soit le résultat غيكون négatif, soit le résultat غيكون nul. إلا كان le résultat positif, c'est-à-dire أن A au carré supérieur à B carré.
Le résultat négatif a au carré inférieur à b carré. Le résultat nul, c'est-à-dire un a au carré est égal à b carré. صافي مزيان نزيدو نوضحو أكتر. قلنا مثلا فاش غادي نحسبو a au carré moins b au carré. supposons لقينا الريزلتا بوزيتيف، يعني أن a au carré supérieur à b au carré. très bien. دابا إلا عندي a au carré supérieur à b carré، واش هذا يعني أن a supérieur à b ولا لا؟ ديما فاش غتلقاو a au carré supérieur à b carré ولا مهم كتلقاو شي au carré كبر من الكاري الاخر، راه هاد الشيء يعني كيعطينا دو بوسيبيليتي، سوا a supérieur à b ولا a inférieur à b. شنو كيحدد ليا واش a supérieur à b ولا a inférieur à b؟ على حساب لا ناتور ديال لي نومبر a et b. داكوغ، غادي نقول a supérieur à b si a et b sont positifs. إلا كانوا a et b positifs. وغنقول a صغر من b si a et b sont négatifs. Ça marche? Très bien. Moi, je fais exemple. مثلا a كتساوي ناقص جذر 7 على جوج. b كتساوي ناقص جذر 11 على 3. بغيت ندير لا كومباريزون. دونك هنا بالنسبه لا ميثود الاولى ما خداماش، يعني باش نجي نحسب a موان b ونشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف غنلقى مشكل، بويسكو عندي لو غاسين هنا بويسكو عندي لا غاسين هنا وعندي لا غاسين هنا. صافي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحسب الاو كاري ديال a. او كاري ديال a عندي a كتساوي ناقص جذر 7 على جوج، يعني لو كاري ديالها موان لا غاسين 7 sur 2 sur la puissance 2 هي 7 sur 4. très bien. وغادي نحسب لو كاري ديال بي. لو كاري ديال بي شنو هو؟ هي موان لا غاسين 11 sur 3 sur la puissance 2، يعني هي 11 sur 9. très bien. puis اش غادي ندير؟ غادي نحسب a au carré moins b au carré وغادي نشوف الريزلتا. a au carré شحال هي 7 sur 4 moins b au carré هي 11 sur 9. دونك الا وحدت المقامات 7 في 9 صافي 63 موان 4 في 11 هي 44 ديفيزي سور 36. داكوغ، هاد الشيء عاوتاني شي حاجه اللي هي بوزيتيف لان 63 كبر من 44. دونك لقيت بان a au carré moins b au carré بوزيتيف. سي بيان، يعني ان a au carré supérieur à b carré. très bien. دابا قلنا a au carré الا كانت supérieur à b carré واش غنقول نيشان ان a supérieur à b؟ نو قلنا ça dépend، اما a تكون كبر من b ولا اصغر من b، عندي هاد لي دو بوسيبيليتي. دونك باش نعرف واش هادي ولا هادي غادي نشوف لا ناتور ديال لي نومبر a et b واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. انت remarquez bien que les nombres a et b sont des nombres اللي هما négatifs. دونك غادي نسلك هاد لو كوتي الثاني. داكوغ. conclusion donc a inférieur à b يعني a شنو هي a؟ هي moins la racine 7 sur 2 inférieur à moins la racine 11 sur 3. C'est bien. دونك بالنسبه للباراغراف اللي غادي نشوفو في الفيديو الثاني هو الباراغراف الثانيه، هو الباراغراف الثانيه اللي غنشوف فيها لونكادرومون
دي نومبر ريال، يعني تأطير الأعداد الحقيقية. Donc merci pour votre attention et à la prochaine fois إن شاء الله.